وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم عمل تذكري عن البيض سلامي مزجت دمعا جرى من مقلة بدمي أم هبتي حمي تلقاء عظيمتي وأومض البرق في ظلماء من إظامي فما لي عينيك تكفوف أمدا وما لي قلبك إن قلت استفق يا همي أيحسب خمؤا هم منهتم ما بين منسجم منه ومضطرم لولا الهوى لم تريق تمنى لا طال لي ولا أرقت لذي الباني والألم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فكيف تنكره بعدما شهدا به عليك عدول الدمع والسقم فأثبت مجدها في أبرات وغنى مثل البهار على خديك والعنم نعم زار خيفما أهوى فأرقني والحب يعترض لذاتي بالآلام يا لعيبي بالهوى أدري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أعددك علي على ستين مستتري عن المشاة ولا دائب منحسم محداني للخلاق لست أسمعه إن المحب عن العذال في صممي إني داغمت نفسي فالشيب بأذري والشيب أبعد في نصح عن التهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن أمارتي بالسوء متدا من جهلها بنذير الشيب والهرم فلا عدت من الفعل الجميل غرام ضيف ألم برأسي غير محتشم لو كنت أعلم أني ما أبقره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم من لي بردي جماع من قوايتها كما يرد جماح الخيل باللجم فلا ترم بالمعاصي أسرى شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم النفس كالطفل تهمله شبعنا خبر ضعيمائي تفتمه ينفطمي واصرف هواها هل تبليه إن الهوى ما تولى يسمي أو يسمي ورائها
إذا استحلت المرعى فلا تسمي كم فسرت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم بخشة سائسة جوع ومن شبع فرب مخمصة شر من التخم أستبرئ دمع من عين قد طلع من المحارم والزمح من الندم أغاني من السماء شيطان مسيهما فإنهما محلاك النصح فتهمي ولا تطعهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا أمل لقد نسبت به نسلا لذي عقوم أمرتك الخير لكن ما ائتمرت به فما استقمت فما قولي لك استقيمي ألا تدبرت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولم أصومي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظلمت سنة من أحيا ظلام إلى أن اشتقت قدم حضور من ورمي وشد من صغب أغشاءه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الأفم قرابته الجبال الشم بذهب عن نفسه فأرى أيام شممي وأنكدت سجده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العصم وكيف تدعو إلى دنيا ضرورة من لولاه لم تخرج دنيا من الآدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن أجم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن أجم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن أجم نبينا الأمير نهي فلا أحد أمر في قولي لا منه ولا نعم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم دعا إلى الله فمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم حق النبي في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمسون غرفا من البحر أو رشفا من الديم وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم وهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم تمتعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مادحا فيه واحتكم فانسب إلى ذاته ما شئت من شرفه فانسب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه لو ناسبت قدره آياته عظاما أهي اسمه حين يدعى دار سلمم لم يمتهن بما تيأكل به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم أي الورى ممانه فليس يرى في القرب والبعد فيه غير منفحم الشمس تظهر للعينين من بعد صاغر
صغيرة وتكل الطرف من أمامي كيف يدرك في دنيا حقيقته قوم نيام تسالوا عنه بالحلم قام بلاغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم قام بلاغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم قام بلاغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل آية أتى رسل الكرام بها فإنما اتصلت بالنوره بهم وإنه شمس فاضلهم كواكبها يظهرن أنبارها للناس في الظلم أكرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم كالزهر في طرفي والمدر في شرفي والبحر في كرمي والدهر في هممي كأنه وهو فرد من جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشمي كأنما اللؤلؤ المكنون في صدفي من معدني منطق منه ومبتسم كتب يدين در أنما أظمه طوبى لمنتشق منه وملتزم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبانا مولده أنت بأنصره يا طيب مبتدئ منه ومختتم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذر بحلول البؤس والنقم وهبت إيوان كسرى وهما منصدر كالشمل أصحاب كسرى غير ملتئم والنار خامدة الأنفاس من نسفي عليه والنهر ساهي العين من صدمي وساء سابت قادته خيرتها بارد باردها بالغيظ حين ظمي كأن بالنار ما بالماء من بلدي حزنا وبالماء ما بالنار من ضرمي الجن تخطيف بل أنوار ساطئة والحق يظهر من معنى ومن كلمة أمو والصم فإعلان البشائرنا تسمع ببارقة الإنذار لم تشمي مما ما أخبار الأقوام كاهنه بأن دينهم المعوج لم يقم وبدي ما أعلنوا في الفقه من شهبي مقلة وفقما في الأرض من صنم تغدى عن طريق البغي منهزم من الشياطين يكفو إثر منهزم كأنهم خرب الأبطال أبرهتي أو عسكر بالحصى من راحته رمي نبدأ بإبادة تسبيح ببطنهما نبدأ المسبح من عشاء ملتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جاءت بدابته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سترت صدرا لما كتبت فروعها من بديع الخط باللقم مثل الغمامة اليسار سائرة تقيه حربتي سل الهاجر حمي أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم وما غاب المال من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عمي والصدق بالغريبة صديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من نارم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أن الحمام وظن لك تعالى خير البرية لم تنسد ولم تحمي وقاية الله آلت المضاءفتي من الدروع وعن آل من اللتم والسماء نزلت ضيفا واستجرت به إلا ولدت جوارا منه لم يظلم قال التمس غنى دارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم أتلقي البحي من يمياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينم هذا حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال معتلم تبارك الله ما مكن بمكتسب قال نبي على غيب بمتهم أم أمرأة واجبا في اللمس راغته فأطلقت
هاربا من رفقة الأمم أحيت سنة شبع دعوته حتى هكذا غرة في الأسور الدهم بأرض جاد أو للدم ضغبها صيبا من اللم أو سيلا من الهرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما وصفي آيات الله ظهرا ظهور نار القراء ليلا على ألمي فالدب يستدهش وهو منتظم فليس ينقص قادرا غير منتظم فما لا طاول ما للماضي إله ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آيات الحق من الرحمن مهدة قديمة صفة الموصوف بالقدم أو تقتل بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرمي قامت لدينا فضاءت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدمي محكمات فما تبقين من شبه لذي شقاق ولا يبغينا من حكمي ما هربت فتئي لا عاد بالحرب عرض الأعاد إليه ملقي السلم ردت بلاغتها تمام عارضها رد الغيور يد الجاني عن الحرم لا غام عنك موج البغر في مددي وفوق جوهره في الحسن والقيم فما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تصام على الإقدار بالسام قرت بها عين قارها فقلت له لقد ظفرت بحبل الله فاعتصمي إن تدلو خفيفة من خلينا لنظام قد فتحر الله من بردها الشبيب أنا الموت كل الوجوه به من العصاة وقد جاءوه كالحمم الكثيرات وكالميزان مدينة فالقسط من غيرها في الناس لم يقم التجابت غسوق راها ينكرها تجاهلا وهو عين الحديق الفاهم قد تنير الحي الله الشمس من رمدي وينكر الفم طعم الماء بسقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا غير من يمام الأبون ساخته سعيا وفوق متون الأينق الرسوم ومن هو الآية الكبرى لمعتبري ومن هو النعمة العظمى لمغتنم سريت من حرام ليلا إلى حرامي كما سر البدر في داج من الظلام وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي وقدمت كجميع الأنبياء بها ورسل تقديم مخدوم على خدمي وأنت تخترق السبع طباق به في موكب كنت فيه صاحب الألم حتى إذا لم تدع شبا لمستبقي من الذنوب ولا مرقى لمستنيم قبلت كل مقام بالإضافة نوديت برفع ميت المفرد العالمي كيما تفوز بمسنيه مستدير عن العيون مسير أي مقتتم فغشت كل بقاء غير مشترك فجزت كل مقام غير مزدحم وجل مقدار ما أوليت من رتبي وعز إدراك ما أوليت من نعم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعته
بأكرم رسل كن أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ضاءت قلوب العدا أنباء بعثته كنبأة أجفلت قفلا من الغنم ما زال يلقاهم في كل مرترك حتى حكوا بالقنا لحما على بظم وانت الفرار فكادوا يغبطون به أشلاء شالت مع الإكبان والرخم كم من ليالي بلا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما الدين ضيف خل ساغته بكل قارم إلى لحم العدا قريم يجر بغر قميص فوق سابهتي يرمي بموج من الأبطال ملتطم بالكل منكذب لله مغتسب لست بمستصل للكفر مصطلم حتى غدت ملة الإسلام وهي بهم من بعد غربتها موصولة الرحم مقبولة أبدا منهم بخير أبي وخير بعل فلم تيتم ولم تئم هم الجبال فسألهم مصادمهم ماذا رأى منهم في كل مصطدم وسل هنين وسل بدرا وسل هدى فصلحت في لهم مدها من الوهم المصدر منهم رمضان ما وردت من العدا كل مسود من الإمام والكاتبين بسمر خط ما تركت كلامهم حرف جسم غير منحجم لكن السلاح لهم سمة تميزهم والبرد يمتاز بالسما من السلم تهدي إليك رياض النسر نشرهم فتحسب زهرة في الأكمام كل كم كأنهم في ظهور الخيل نبت ربا من شدة الحزم لا من شدة الحزم قالت قلوب الحدا من مسيح فرقا فما تفارق بين البهم والبهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه اللصت في آجامها تجمي ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه اللصت في آجامها تجمي ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه اللصت في آجامها تجمي مولاي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قال ترى من ولي الغير ملتسر به ولا من عدو من غير منقسم أهل أمته في غرز ملته كالليث حل مع الأشبال في أجمي كم جدلت كلمات الله من جديد فيه وكم خصم البرهان من خصمي أفاك بالعلم في أمي معجزة في الجاهلية والتأديب في اللتم مولاي
شاء واقبه كأنني بهما هدي من النعم عطت غيصبا بالخالتين وما حصلت إلا على الأثام والندم فيا خسارتنا في تجارتها لم تشتري الدين بدنيا ولم تسمي ومن بآجل منه بآجله بالله الغبن في بيع وفي سلم إن آتي ذنبا فما أهدي بمنتقضي من النبي ولا حبلي بمنصرم وإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو أوفى الخلق بذمم إن لم يكن في مآدي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم أشهد أن يغرم راجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاصي خير ملتزم علي فوت الغنى منه يدا تربا إن الحيا ينبت الأزهار في اللكم على فوز زغنة دنيا لا تكتطفت يدا زهير بما أثنى على هارمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلوا وسلموا على خير البشر اللهم صل وسلم وبارك عليه അള്ളാഹു കബൂൽ ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. ഖസീദത്തുൽ ബുർദയിലെ 9 ഫസ്ലുകൾ ഈ മഹത്തായ സദസ്സിലിരുന്ന് നമ്മൾ ചൊല്ലി. ഇനി അവസാനത്തെ ഭാഗമായ യാ അക്രമ ബൈത്ത് എഴുന്നേറ്റ് നിന്ന് ചൊല്ലി നമുക്ക് ദുആ ചെയ്ത് പിരിയണം. അതിനു മുമ്പ് കുറച്ചും കൂടെ മദ്ഹ് ചൊല്ലി നമുക്ക് അവസാനത്തിലേക്ക് കടക്കാം. അള്ളാഹു കബൂൽ ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. ഇത്ര സമയം നമ്മൾ കേട്ടതും ചൊല്ലിയതും പാടിയതും പറഞ്ഞതുമെല്ലാം അള്ളാഹു കബൂൽ ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. ഈ മഹത്തായ നാട്ടിൽ അന്ത്യവിശ്രമം കൊള്ളുന്ന മഹാനവറുകളുടെ എല്ലാ പൊരുത്തവും സന്തോഷങ്ങളും മദതും ലഭിച്ചവരിൽ അള്ളാഹു നമ്മയൊക്കെ ഉൾപ്പെടുത്തി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാകട്ടെ. ഈ നാട്ടിൽ ജീവിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുന്ന എല്ലാവർക്കും അള്ളാഹു വലിയ അനുഗ്രഹങ്ങളും സന്തോഷങ്ങളും നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാകട്ടെ. മുത്ത് റസൂലുള്ളാഹി സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം തങ്ങളോടൊപ്പം നാളെ ജന്നാത്തുൻ നഈമിലും ഇതുപോലെ ഒരുമിച്ച് കൂടാൻ അള്ളാഹു നമുക്ക് ഭാഗ്യം നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാകട്ടെ. ആമീൻ. ഞാൻ വന്നിരുന്നെൻ്റെ കൽബിൻ്റെ ചാരേ കണ്ടിരുന്നോ തങ്ങളെ ഞാൻ പാടിയ കൂബച്ചോടേയിരുന്ന് കേട്ടിരുന്നോ തിങ്കളെ ഞാൻ വന്നിരുന്നെൻ്റെ കൽബിൻ്റെ ചാരേ കണ്ടിരുന്നോ തങ്ങളെ ഞാൻ പാടിയ പൂബച്ചോടേയിരുന്ന് കേട്ടിരുന്നോ തിങ്കളെ ഞാൻ റൗളയിൽ വന്നൊഴുകിയ കണ്ണുനീർ ഒന്നുമല്ല ഉയർത്തിയതർഹത ഇല്ലാതയാ പുകളേ എല്ലാതും ഞാനൊന്നു നന്നാകുവാനാണ് തട്ടല്ലേ പൂവിതളേ തൂബാ തൂബാ ലിമൻ സാറ ഔസാ ഞാൻ വന്നിരുന്നെൻ്റെ കൽബിൻ്റെ ചാരേ കണ്ടിരുന്നോ തങ്ങളെ
ഞാൻ പാടിയ ചോടേയിരുന്ന് കേട്ടിരുന്നോ തിങ്കളേ ഞാൻ റൗളയിൽ വന്നൊഴുകിയ കണ്ണുനീർ ഒന്നുമല്ല ഓമലേ ഞാൻ എൻ്റെ കൈകൾ ഉയർത്തിയതർഹത ഇല്ലാതെയാവുകളേ എല്ലാതും ഞാനൊന്ന് നന്നാകുവാനാണ് തട്ടല്ലേ പൂയിതളേ തൂബാ തൂബാ ലിമൻ സാറ ഔസാറ മൻ സാറ ഖൈറൽ വറാവറദാ തൂബാ ലിമൻ സാറ ഔസാറ മൻ സാറ ഖൈറൽ വറാവറദാ അതിർതവ ഇൻകസിഹി റശദാ ഞാൻ വന്നിരുന്നെൻ്റെ കൽബിൻ്റെ ചാരേ കണ്ടിരുന്നോ തങ്ങളേ ഞാൻ പാടിയ ചോടേയിരുന്ന് കേട്ടിരുന്നോ തിങ്കളേ ഉലകമെങ്ങും വാഴ്ത്തിടുന്ന സെയ്താണവർ ഉടയവന്റെ ദൂതരായി പിറന്നതാണവർ ഇരുളകറ്റിടുന്ന പുണ്യദീപമാണവർ ഇഹപരം തിളങ്ങിടും വെളിച്ചമാണവർ ഉലകമെങ്ങും വാഴ്ത്തിടുന്ന സെയ്താണവർ ഉടയവന്റെ ദൂതരായി പിറന്നതാണവർ ഇരുളകറ്റിടുന്ന പുണ്യദീപമാണവർ ഇഹപരം തിളങ്ങിടും വെളിച്ചമാണവർ തുഷാരക്കാറ്റ് വരുന്നതാ നറുമണമണങ്ങിതാ മദഹിന് മധുരമേകി വന്നിതാ എങ്ങും പരമിൽ പരിമളം പരക്കലായി തന്നൽ പച്ചക്കുമ്പ തഴുകി വന്നുരക്കലായി തുഷാരക്കാറ്റ് വരുന്നതാ നറുമണമണങ്ങിതാ മദഹിന് മധുരമേകി വന്നിതാ എങ്ങും പരമിൽ പരിമളം പരക്കലായി തന്നൽ പച്ചക്കുമ്പ തഴുകി വന്നുരക്കലായി കാലമറിഞ്ഞു പോയ വൃത്തിൻ കരുത്ത് ആലമറിഞ്ഞനേക വൻമുഅ്ജിസത്ത് കാലമറിഞ്ഞു പോയ വൃത്തിൻ കരുത്ത് ആലമറിഞ്ഞനേക വൻമുഅ്ജിസത്ത് ത്യാഗമുഖം നിറഞ്ഞ വഴികൾ തണുത്ത് ഇഹ സൗഖ്യം വെടിഞ്ഞ മാണിക്യമുത്ത് ത്യാഗമുഖം നിറഞ്ഞ വഴികൾ തണുത്ത് ഇഹ സൗഖ്യം വെടിഞ്ഞ മാണിക്യമുത്ത് അമ്പലംബിയംബുജംബരേ ത്വാഹ ആദിയാർദ്രമൃതമീരേ അമ്പലംബിയംബുജംബരേ ത്വാഹ ആദിയാർദ്രമൃതമീരേ തുഷാരക്കാറ്റ് വരുന്നതാ നറുമണമണങ്ങിതാ മദഹിന് മധുരമേകി വന്നിതാ പരനിൽ പരിമളം പരക്കലായി തന്നൽ പച്ചക്കുപ്പ തഴുകി വന്നുരക്കലായി പൂർണ്ണ പ്രശോഭിതമാ ഗേഹം ഹസീന പൂമതി വാണിടുന്ന ലോകം മദീന പൂർണ്ണ പ്രശോഭിതമാ ഗേഹം ഹസീന പൂമതി വാണിടുന്ന ലോകം മദീന മലരിവരാർക്കെന്നും നൂറുൽ അമീന മക്ക മണലാരിൽ ദൂതർ കുലീന മലരിവരാർക്കെന്നും നൂറുൽ അമീന മക്ക മണലാരിൽ ദൂതർ കുലീന അമ്പലംബിയംബുജംബരേ
വരുന്നതാ നറുമണമണഞ്ഞിതാ മദഹിന് മധുരമേകി വന്നിതാ എങ്ങും പരമിൽ പരിമളം പരക്കലായി തന്നൽ പച്ചക്കുപ്പ തഴുകി വന്നുരക്കലായി തുഷാരക്കാറ്റ് വരുന്നതാ നറുമണമണഞ്ഞിതാ മദഹിന് മധുരമേകി വന്നിതാ എങ്ങും പരമിൽ പരിമളം പരക്കലായി തന്നൽ പച്ചക്കുപ്പ തഴുകി വന്നുരക്കലായി. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد